اعلى ستايل والتوب في الشياكه، وعشان هو التوب ما ينفعش في كل الاوقات وكل الاماكن. هنعرف كل حاجه عنه بالتفصيل، وايه انسب وقت ومكان ليه، ومناسب لمين اكتر، واحسن الافكار لتنسيق الالوان. اهلا بيكم اجمد واشك رجاله في الدنيا. معكم محمد سليم. لو دي اول مره تشوفوا القناه اعملوا سبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصلكم الفيديوهات الجديده. الفورمال من اعلى واشيك الستايلات في الشياكه، عشان كده ما ينفعش تلبسه في اي وقت واي مكان. وفي الفيديو ده هنتكلم في كل حاجه تخص الفورمال، هو عباره عن ايه، مناسب لمين، امتى وفين تلبسه، وكمان احسن الافكار لتنسيق الالوان. بس قبل ما نبدا في التفاصيل اعمل لايك عشان ده اللي بيساعد على انتشار الفيديو وبيخليني اكمل واقدم لكم محتوى يليق بيكم. هو ببساطه بدله، ويفضل انها تكون نفس اللون، يعني ما يبقاش الجاكيت لون والبنطلون لون، وقميص كلاسيك وكرافته وحزام وشوز جلد كلاسيك ويكونوا من نفس اللون، والشراب الكلاسيك الطويل ويكون نفس لون الشوز او البنطلون. ده كده تكوين او شكل الفورمال، واهم حاجه انها تكون فيت ومظبوط عليك بالظبط. الستايل ده مناسب لاي حد لانه بينفع في مناسبات كتير، زي شغل او انترفيو مثلا او فرح خطوبه، وكلنا او معظمنا مر بالمناسبات دي. بس يفضل ما يكونش اقل من 18 او 20 سنه كمان، عشان هيديك سن اكبر من سنك. ممكن ستايل السيمي فورمال يكون مناسب ليك اكتر ويبقى احلى عليك. فلو انت لسه ما اشتركتش في القناه لحد دلوقتي اشترك دلوقتي وفعل الجرس عشان الفيديو الجاي هيكون عن السيمي فورمال. وزي ما قلت قبل كده ان الستايل ده اعلى واشيك الستايلات في الشياكه، عشان كده ما ينفعش تلبسه طول الوقت. دايما بيبقى ليه مناسبات معينه او مناسبات خاصه ومهمه، الا لو شغلك بيفرض ده عليك انك لازم تكون فورمال. ما عدا ذلك فانت هتلبس الستايل ده في مناسبات مهمه تكون محتاجه شياكه، زي شياكه الفورمال، زي مثلا انترفيو، فرح او خطوبه لحد عزيز عليك، ايفنت او مؤتمر خاص بشغلك. ولو شايفين البدله تنفع في مناسبات تانية اكتبوها لي في الكومنتات. تنسيق الوان البدله ده من الاسباب الرئيسيه اللي بتخلي الستايل ده من اعلى واشيك الستايلات في الشياكه، انك بتلبس اكتر من قطعه. شوف انت بتنسق كام لون مع بعض، لون البدله مع لون القميص مع لون الكرافته مع الشوز، عشان كده في النهايه بتطلع بالشياكه دي. وبما اننا بنتكلم عن تنسيق الالوان فبنصحك تشوف الفيديو بتاع تنسيق الالوان اللي هيظهر لك في الرابط هنا، وهسيب لك اللينك في الديسكريبشن برضه. ولو طبقت الطرق اللي موجوده في الفيديو ده على البدله هتطلع باشيك نتيجه. ولو انت لسه مبتدئ في لبس البدل او اول مره تلبس بدله هقول لك على كام حاجه كده تخلي بالك منهم، هتكون في قمه شياكتك. اول حاجه مقاس البدله لازم يبقى مظبوط عليك بالظبط. ما ينفعش تبقى البدله واسعه او البنطلون طويل او الكم طويل او اي حاجه، لازم كلها تبقى مظبوطه عليك. والبنطلون يكون يدوب على وش الشوز، والشراب يكون من الكلاسيك الطويل ويكون نفس لون الشوز، والشوز والحزام نفس اللون طبعا. وخلي لون القميص ابيض او بيج او رصاصي او اسود، كل دي الوان محايده بتمشي مع كل الالوان، هتسهل عليك بعد كده تنسيق الالوان بتاعه البدله كلها. واخر حاجه الكرافته، خليها من نفس لون البدله او نفس درجات البدله، وبلاش اكسسوارات كتير مع البدله، هي يا دوب الساعه وخاتم او دبله. ولو زودت نضاره شمس يبقى انت كده في قمه الشياكه. وفي نهايه الفيديو اتمنى ما اكونش طولت عليكم، والفيديو كان مفيد ووضحت كل حاجه تخص الفورمال. ولو نسيت حاجه ممكن تكتبوها لي في الكومنتات. واللي ما اشتركش في القناه يشترك دلوقتي ويفعل الجرس. وما تنسوش اللايك والشير، واشوفكم على خير الفيديو الجاي. سلام.